يا معلم شو عم تعمل؟ لوين رايح؟ شو عم تعمل؟ راحة نفسية. راحة نفسية؟ بلا. طب خلينا نشوف رجال. يسعد الله على الراحة النفسية. راحة نفسية بيشغل الصوت لحاله. الصلاة على النبي. 2004 original. ليك على فكرة بتعرف الجماعة من وين؟ من وين؟ من عندنا من صيدا؟ من عرسال. من عرسال؟ من عرسال. مش بس هول على فكرة، مش بس مسجلة وصوت. الله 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 الله، هيدا كله بس عند صباغ جروب. بس بنقول لهم يا بس يا عفو الله وينه؟ جيبها اذا فيك تجيبها، قدامكم دائما عم تتابعونا لنرجيكم احلى فيديوهات عنا واحلى بضاعة، ويا عفو الله.